حاضر يا ام حاضر. يا ام هنيه، ام هنيه، ده مين اللي بينده علي؟ انا يا ام هنيه، اعملي شاي لامي. يا اختي بطلوا ده واسمعوا ده كمان. هو انا هتقعدي وانا اعمل شاي لامك؟ معلش يا ام هنيه، اصلي تعبانه شويه والله، وحاسه بدوخه دي. دوخه من الصباح يجي. اهدي، متجوزه يا اختي جون سينا ولا ايه؟ ما انا معاه بقالي فوق ال20 سنه، ما حصلش كده ليه؟ واحده عن واحده تفرق بقى يا ام هنيه. هقول لك ايه، اصل سعيد دي بصراحه ما نيمنيش طول الليل والله. امال كان بينام بالمغربيه فيه ايه؟ ما انا قلتلك 6 عن 6 تفرق. طب قومي يا ستي بقى، اعمل الشاي لامك ولا تشوفها تشربيها ايه، انت حر، انا مش شغاله عند حد. ام هنيه، يا دي النيله السودا عليا وعلى سنين. ايوه يام، عايزه ايه؟ اعملي الشاي، خليك انت احسن مني. ايوه يام، ما هي لسه ترضاني من المطبخ،